الترياب في الهراويين او لا الهراويين غادي يريب. هذا هو الموضوع او لا الفيديو. فيما نحط شي فيديو كنلقى هذا السؤال ديال الهراويين، واش فيه الترياب او لا ما فيهش الترياب. حنا باقي ما جاوش عندنا، باقي ما ريبوش عندنا، وعندنا العشوائي بزاف بزاف ديال التعليقات كنلقاهم في الفيديوهات اللي قبل. دائما كنلقى الانسان او لا بزاف ديال الناس كيسولوا على القضية ديال الهراويين، علاش ما فيهاش الترياب، راه فيها العشوائي بزاف، راه فيها بزاف ديال الحوايج اللي خاصهم يتريبوا ويتعاودوا. في هذا الفيديو هذا غادي نشارك معكم اشنو واقع في الهراويين وشنو هو الجديد اللي كاين بالخصوص الهراويين. لكن الاخوان كيف ما ديما ما تنسوش انكم تخليونا واحد like وديروا واحد الاشتراك، راه كاين بزاف ديال الفيديوهات كنحطوهم على هذه القناة هذه. اول حاجة اللي غنهضروا عليها اللي هي الهراويين. الهراويين كيف ما كتعرفوا فيها بزاف ديال السكن العشوائي، ما كنهضروش على دور الصفيح. دور الصفيح هما الكريانات، السكن العشوائي كاين بزاف في الهراويين. ولكن اللي غنهضروا عليه هما ان الناس كاينين بزاف ديال الدواور تما اللي دازوا في الاحصاء، بزاف ديال الناس اللي تقيدوا تما في الاحصاء، منهم دوار خربوش، منهم الشيشان، منهم بزاف ديال البلايص اللي انهم تحصاو على اساس انهم غادي تكون اعاده الهيكله او لا غادي يكون الترياب. يعني هنا ملي كنهضروا حاليا ما كاين حتى شي قرار رسمي من عند السلطة المحلية على انهم غادي يريبوا. يعني ملي كنهضروا على حاليا ما كاين حتى شي قرار رسمي اللي كيقول انهم غادي يريبوا في الهراويين. يعني باش تكونوا عارفين هذه القضية هذه. ولكن راه يقدر في الايام القادمة او لا في الاسابيع او الاشهر القادمة يقدر يكون الترياب. اما حاليا حيت دابا ملي كنقول لكم دائما، علاش كنقول لكم هذه الهضرة، علاش كنقول لكم المرجع الرئيسي ديال الترياب راه هو السلطة المحلية. الا علماتك السلطة المحلية بالترياب وعطاوك قرار ديال الهدم راه كاين الترياب، ما علموكش راه ما كاين حتى شي حاجة. يعني باش تكونوا متفقين على هذه القضية، حيت بزاف ديال الناس كيبقاو يسولوا لا هذا قال هذا قال هذا قال. انا كنقول لكم المصدر الموثوق ديال المعلومة ديال الترياب، او لا هذا الحي غيتريب او لا هذا الحي ما غيتريبش، هذه البلاصة فيها الترياب هذه البلاصة ما فيهاش الترياب، هي السلطة المحلية. الا ما علموكش السلطة المحلية بالترياب عرف انه ما كاين لا ترياب لا والو. راه كاينين بعض المناطق كيف ما كنقول لكم دائما راه كيجيو يصوروهم، كيديروا لهم الاحصاء، كيديروا كلشي على اساس انهم غتكون عندهم اعاده الهيكله. وبنادم اللي كيشوف هذاك التصوير مع الدار وكيرقموا ليه وداك الشيء كيتخلع، كيقول لك لا حنا عندنا الترياب ما عندناش الترياب، راه ما كاين والو. الا علماتك السلطة بالترياب كاين الترياب 100%، ما علماتكش راه ما كاين والو. اما الترياب اللي كاين دابا كيف ما كتعرفوا كاملين اللي هو انه كاين في المدينة قديمة، المشروع ديال المحاجد الملكي هو اللي فيه الترياب بزاف حاليا. عندك موحى وسعيد، النزاله، درب الرماد، وعندك درب حداوي، الدجاجيه حتى هي جاية في الطريق، وعندك السوق النموذجي حتى هو جاي في الطريق. كلهم هادوك راه داخلين في الترياب، هادوك السلطات عالمينهم بالترياب. يعني الناس اللي ما عرفاش هاد القضية، الناس اللي كلهم كاينين ما بين ساحة الامم المتحدة حتى الجامع الحسن الثاني، هادوك الناس راه عندهم الترياب، حيت السلطة المحلية اعلماتهم على اساس انهم غيكون عندهم الترياب. يعني راه موحى وسعيد راه تريب، نزاله تريبات، درب الرماد تريب، درب الحداوي تا هو باقي تا هو فيه الترياب تا هو، وعندك عاوتاني الدجاجيه، وعندك عاوتاني السوق النموذجي تا هو جاية النوبة ديالو. كاين عاوتاني هذاك العرسه ديال الحاج عبد السلام اللي كاينه في بورغون، وعندك عاوتاني الناس ديال المكانسه اللي جات فيهم الطريق تا هما راه علموهم، وعندك عاوتاني الناس ديال الضرابنه اللي جات فيهم الطريق تا هما اللي تحت l'autoroute تا هما جات علموهم. هادو كاملين اللي جات فيهم الطريق راه كيريبوا ليهم وكيعوضوهم، كياخذوا الاستفادة ديالهم. يعني هادو هما الجديد اللي كاين دابا بالخصوص الناس البلايص اللي فيهم الترياب حاليا. اما الناس اللي كيقول لك لا راه ما كاينش الترياب هنا، راه هذاك الشيء راه ما كاين والو. الا علماتك السلطة بالترياب راه كاين. وكاين اخبار عاوتاني حتى هي كيقول لك بانه كاين واحد الاحصاء في الحوامي ديال بوسكوره، حتى هما السلطة المحلية كيديروا واحد الاحصاء تما الناس ديال الحوامي، يعني واحد البلاصة في الحوامي كيديروا لها الاحصاء. ولكن ملي كنقولوا الاحصاء راه ماشي كنقولوا كاين الترياب، راه الا علماتك السلطة كيف ما قلت لك بالترياب هنا فين كاين الترياب، ما علموكش راه ما كاين حتى حاجة. راه كاين واحد الاحصاء كيدوز انهم باش يعرفوا شحال من واحد ساكن تما، شحال من دار كاين تما، شحال من عائلة كاينه تما، هادشي كامل باش يتعرف انه شي نهار جا الترياب ولا كذا، كيعرفوا الناس اللي غيستاهلوا الاستفادة اللي كاينين تما. يعني ماشي انت راه بعض المرات في الاستفادة راه كيدوز الاحصاء الاول دازت عليه دابا 4 سنين، كاين اللي دازت عليه 6 سنين، كاين اللي دازت عليه 10 سنين. وهنا السلطة المحلية ملي كيبغيو يعطيو الاستفادة كيرجعوا لهذوك الاحصاءات القدام. واش هذا السيد كان ساكن في 2016، واش هذا السيد كان ساكن في 2010. يعني كيشوفوا هما الاحصاء اللي كيبنيو عليه. كنتي ساكن انت من هذوك الناس محصي معاهم، راه كيعطوك الاستفادة ديالك. اللي الا جيتي جديد انت وسكنتي في عام ولا عامين وما طلعش عندهم في ال système، راه ما كيعطوكش الاستفاده. يعني هذا هو اللي كاين الاخوان. شحال من واحد كيقول لك لا، انا راه ما طلعتش في ال système، راه ما عطاونيش. انا دابا كنهضر لكم على الناس اللي سكنوا جداد. وكاين المشكل عاوتاني اللي كيواجهوا الناس، كاين دابا اللي الدار كيكون فيها الاب والام وفيه جوج وليدات، ودوك الوليدات مجوجين. دابا الاستفادة ملي كتعطى لواحد، كتعطى لهذاك الاب بوحدو. ولكن المشكل دابا اللي كيوقع، هادوك الوليدات اللي مجوجين تا هما عندهم الوليدات، ما كتعطاهمش الاستفاده. تا هما كيقول لك لا، علاش تقصينا من الاستفاده؟ علاش ما عطاوناش الاستفادة ديال هادشي؟ علاش كيقول لك الاغلبية حنا ما طالعينش في ال système؟ راه كيستافدوا غير واحد في الدار، يعني الاستفادة كتعطى غير لواحد. يعني اما شحال هادي كانوا كيعطيو الاستفاده، كيعطيو فيها ثلاثة الناس، اربعة الناس في الدار كتعطاهم الاستفاده. دابا ولات كتعطى غير الواحد في الدار كتعطى الاستفادة ديالهم. وهذا الشيء اللي وقع في المدينة قديمه، للناس اللي كاينين تما، الاغلبية اللي تعطاتهم الاستفادة تعطات لرب البيت او داك الشخص اللي هو انه الدار زعما كارهه ولا ساكن فيها ولا في بحال هذا الشكل هذا. هادشي اللي كاين الاخوان، هذا هو اللي كاين بالخصوص الناس اللي كتسول على الهراويين. الهراويين في قادم الايام يقدر يجي ليها الترياب، اما حاليا ما كاين حتى شي خبر رسمي او لا قرار رسمي انه كاين الترياب في الهراويين. هادشي علاش كنقول لكم الاخوان، ما تبقاوش تمشيو من ورا دوك الاشاعات. اللي بغى يتاكد من المعلومة يمشي عند السلطة المحليه، يقول لهم ودي انا ساكن في البلاصة الفلانيه، واش كاين الترياب او لا ما كاينش الترياب؟ راه شنو كاين، شنو كاين، شنو كاين. اما باش انك تتبع هذا قال، هذا ما قالش، هذا ما قالش، هذاك الشيء راه ماشي خبر رسمي. الخبر الرسمي ولا الاخبار الرسمية كتجي من عند السلطة المحليه، حيث هي الوحيدة اللي عندها انها تعرف واش كاين الترياب او لا ما كاينش الترياب. شي حاجة اخرى من غير هذا الشيء راه ما كايناش. غير باش ما يجيش شي واحد يقول لك لا راه قالوا لي، راه قالوا لي. علاش كنقول لكم انا في الفيديوهات اللي قبال، بالنسبة للناس اللي متبعيني قدام راه عارفين هذه القضية هذه، كنقول لكم بانه اي واحد ساكن في شي سكن عشوائي او لا في دور الصفيح او لا، خلي شي وثيقة اللي كتثبت انك ساكن، ورقة ديال الماء، ورقة ديال الضوء، ورقة ديال التليفون، ورقة ديال ال réseau، ورقة اي حاجه، ورقة اللي كتثبت الحالة المدنيه، les extraits، la carte nationale، شي حاجة كتثبت انك ساكن تما في المثال في 1990 ولا في 2001، ولا كتثبت انك ساكن واحد 20 عام ولا 30 عام. حيت ملي كيجي انت داك الاحصاء او لا ملي كيجي انت هذاك، كتعطيهم ديك الاوراق بانك ساكن تما، بانك انت ساكن في هذيك البلاصة. يعني ملي كتجي الاستفادة كتجيك الاستفادة، ما كتلقى لا مشكل لا والو ديك الساعة. اما الاغلبية دابا كتلقى عندهم مشكل، كاين اللي ما دارش la carte تما، كاين اللي ما صوبوش ليه la carte، كاين اللي ما مدخل الماء والضوء لا والو. كل واحد وشنو واقع لهم، وكل واحد وشنو المشكل اللي كيواجه. المهم هادشي اللي كاين الاخوان، كنتمنى الله يدير لكم شي تاول ديال الخير كاملين، والله يدير شي تاول ديال الخير لينا كاملين، والله يسهل عليكم، ونتلاقاو عاوتاني ان شاء الله في شي فيديو جديد بحول الله.